عسلامة. عسلامة. مرحبا بكم. عايشك. الأم وبنتها. أي. منين جيتونا؟ من خزنة دار. من خزنة دار. شنو هي العلاقة معاها؟ روح الروح هي روح الروح. أصعب فترة يقول لك في فترة معناها في علاقة الأم ببنتها هي فترة المراهقة، كان تعديت الفترة هذيك سلامات راهو نقزناها. شان؟ كيفاش عديتها الفترة؟ قداش عمرك؟ 18، ما شاء الله، ربي يزيد ويبارك. كيفاش تعاملت معاها؟ Message les parents اللي يتفرجوا فينا. يلزم تقرب لها برشا، تقرب صغيرك برشا، توسع بالك، تسمعه وتحبه برشا. خاصة البنية حساسة شوية. برشا. برشا حب. برشا حب، برشا وسع بال، وتحسسها مهما عملت، مهما اخطأت، انا جناحاتك، انا كل شيء، انا كل شيء. انت جناح. ما نجمش نخلي بنتي مهما عملت، مهما اللي تتصور. تنسنس على التفاصيل اليومية مدام. هي تقول لي من غير ما نسأل. بالطبيعة فما نشأة من الأول تخليها هي تقول لك. براحة على الآخر. معناها نتصور أول فما أمات يغلطوا كي تحكي لها بنتها المرة الأولى تعمل لك الفورة كل de toute façon ما عادش تحكي لها. نسألها هي توجه. كيفاش تحكي لها؟ كي تحكي لها تفاصيلك اليومية. اي بالطبيعة. وحدك وحدك تلقى روحك ماشي شاشر لها في كل شيء. اي هكاك لا إرادية، معناها أمي من الصغر هكاك ديما نحكي، معناها ما فماش حاجة ما تخبيش عليها، هي بدا تعرف كل شيء. كي ندخل لها متغشة ولا فرحانة تعرف. تعرف قصة من عينيك. ايه تعرف قصة من تفهمها من عينيها. من صوتها، من عينيها، من فرحتها، من دخلتها. كي تقول ما راهو الجو لاباس، كان دخلت ساكتة ومهمومة راهو ثم حاجة مقلقة. تقرا هي في ال classe. باك. باك. ما شاء الله على بنتي. عايشك. معاملة خاصة سنة الباك ولا كما العادة؟ لا، نفسها هي المعاملة، بل بالعكس أنا مشكلتي مع بنتي تقرا ياسر، تبقى تنقص شوية. ايه برشا. أول مرة نسمع parent تقول نحب تنقص شوية. ايه. باك شنيا؟ باك. ربي ينجح. هي راهي علاش أنا هكا؟ خاطر أنا بروفيسور ونعرف شو معناها التلميذ كي يبدا جدي ويخدم ما نزيدوش عليه، نفهموه ونعطوه مساحة أخرى غير القراية، كهو يزيد القراية، تلاقيو بيه في حاجة أخرى، الجانب العاطفي. الوزير زادة مهمين جدا. الوزير ترتحوا نفسيا، تسمعوا يشكي لك قبل يشكي حتى منك ساعات. عندك صغيرات اخرين برا؟ هي. هذاك علاش انا بيدي شميتها. ممكن خاطر ما لا انا تلبست زاد انا معاهم، نسمعهم برشا ونقرب لهم برشا، واللي يعجزوا باش يقولوه نسمعوا. فكرتك البابا هي؟ الحق اي نجم نقول معناها نستقربها أكثر من بابا الحق، أما بابا زاد هو عنده دور كبير، خاطر زاد هو ياسر اكثر مني. يرعش. الحق اكثر مني. تحكي له كل شيء، كل بابا شيء. زاد أي، كل شيء تقول له. خليها علاقتكم. اكثر مني. يقولوا البنية صاحبتها الوحيدة امها وجمهورها الوحيد امها، صحيح؟ إيه، صحيح. ما تنجمش تتصور، أكثر واحدة تنجم تفهم هي أمك، مهما تكون عندك صحاب ما عندكش، أمك تقعد ديما هي السند وهي اللي تعرفك أكثر منهم. Pourtant معناها فما حاجات اللي تحسهم البنات مثلا ياسر محرجة أو تراها مش من وقتها تحكيها، ولا ما عادش. تتناقشوا في كل شيء، même les sujets tabous تحلوها؟ عادي، كل شيء. كل اللي تتخيل نحكي. مصاب الامهات الكل يمشوا على منوالك ان شاء الله. بالحق خاطر انا راني نعاني تلامذتي نحسهم مساكن بالحق. ساعات تلقى واحد مش عاطيك rendement على خاطر هو عنده برشا مشاكل، برشا برشا قلبه معبي برشا ما اعطي message les parents مدام، خاصة في ال côté هذي سمعان ولادهم. اي بربي قربوا لهم برشا، اسمعوهم. اقبل انه يغلط، اقبل، راه مش باش تلقاه ملايكة، راك باش تلقاه يغلط، ما ترميش وما تطيشوش، وديما ربي يغفر ويسامح، فما بالنا احنا. قل له راني وراك في كل غلطه، راني وراك، ما نجمش نطيشك. كلمة الماما. نحبها برشا، ربي يفضلها ليا. انت مسيرك عايشه. اعطيها تحميله. راهي. ان شاء.